شايفين يا جماعة؟ جبنا الصوصة وعندنا جبنا له عروسة بقى. شايفين قاعد يعاكسها دلوقتي، لسه بيتعرف عليها اهو، لسه بيتعرف عليها اهو، وهي يعني مكسوفة. ملك اللي هي اللي على الشمال ملك، هو انا كنت مسميه نور اللي على اليمين. وصوصة اهو. انا قلت مسميه نور. صوصة، لا صوصة. شفتي؟ انت بتعمل ايه؟ لسه بيعاكسها اهو، بيتعرف مش عليها لسه عشان مش, هي لسه جايه جديده خالص، لسه جايبينها جديده. مش هتعبرك على فكرة. ودي فتره الخطوبه لسه. وهي مكسوفه جدا بصراحه، هي خجوله خجوله قوي قوي ما شاء الله عليها. وعندنا عروسين تانيين برضو، وعروسين اهم حلوين اهم لسه جداد، يوسف ومريم. وانو يوسف وانو مريم بقى معرفش حاجه. لا يوسف، لا دي بنت على فكره، هم قال لنا دي بنت اللي هي الازرق، عشان كده اخترتها. الازرق بنت، واللي هو بين الاثنين. ده بقى صوصة وحبيبنا بقى، ده صوصة، وده قاعد ده معانا ده بقاله صوصة وده 7 سنين. ده ليه حكاية طويلة. الأخضر ده الأخضر ده اللي نازل من فوق ده بقاله معانا 7 سنين بالظبط. ياما كسرت لأم وأبو بيض ياما. أكسر لهم بيض أبوهم. يغدي حلوة يغدي. طب ما تردي عليه أي حاجة طيب. اهي راحت له. كل سنة وانتم طيبين يا حبايب قلبي. رمضان كريم عليكم. رمضان كريم يا رب. حبيت اوريكم العصافير بتاعتنا الجديدة اللي جبناهم جداد عشان يعيدوا معانا. سوسو انت بتعمل ايه؟ ده بيخبطها، ده بيزقها ضربها برجله. تصور بابا ضرب البيت. مش عارفة ضربها برجله عشان بتردش عليه، عشان مش معبراه، تقلان عليه. برافو عليكي، تقلان عليه. ضربها والله. حاضر لحظة. ضربها يا بابا برجله والله قاعد يضرب فيها برجله من سنة. ضربها علشان هي تقلانة عليه. ما ده كويس ان هي تتقل عليك يا جزمة. هي لسه يا صوصب، ولسه عشان مستغربة المكان كمان. لسه المكان جديد عليها. طول النهار معانا في الشمس، فهي لسه المكان جديد عليها. لما تعرف المكان وتعرفك هتبقى كويسة. صالحها بقى. ده هي عاوزة تروح تضربه بس خايفة. ما تضربهاش يا صوصو. صوصو عيب كده. بعمل ايه؟ عمال يطحها برجله. عيب كده، ما تضربهاش يا صوصو، عيب. ما تضربهاش، ما يصحش كده. والمصحف العصفور ده بيفهم عني ايدي. طيب لا لو ضربتها تاني هزعل منك يا صوصو. ما تضربهاش. تمام ماشي حبيبي. يلا قول لهم باي باي بقى. هيقول لهم باي باي ازاي؟ قول لهم باي باي برضو يا صوصو. مش فايق الا ان هو يضربها برضو يا صوصو. بتضربها برضو. انا زعلانه منك والله. ازعلي منه بقى. هزعل منه وما عدتش هعمل له حاجه. شو برضو اخي عليك يا صوصو، اخي عليك. بضربه بالرجل يا لاوي. لا انا زعلانه منك. لا سيبي، استني ما نشوف صوصو هيعمل ايه. لا والتانية عمالة تاكل، اكلت اخيرا. التانية اكلت. ما خلاص خدوا على المكان بقى. ده الولد. عرفوا المكان خلاص، هيبدأوا ياكلوا بقى. اعملي كده كان اهو. عرفوا المكان اهو، الولد كان عمال ياكل. هيبدأوا ياكلوا بقى عشان لسه المكان جديد. كمل اكلك يا يوسف يلا. اضمضم. مش عارفه ايه حبهم ان هم ياكلوا ويرموا الاكل في نفس طبق الاكل، يعني حاجه رخمه. بيقشروا الاكل بتاعهم. ما بيقشروه ليه بقى؟ بعد ما يقشروه ياكلوه برموه في نفس الحته. بس ما هم بيقشروه، ما احنا اللي بننضف لهم، يعني هم بينضفوا. ما شوفوا عامل ايه اهو كده. غلط يا صوصو، وانا زعلانه منك والله. لو سمحت ما تضربهاش تاني، ما تضربهاش تاني. صوصو يا ستة
بس عشان هو بيفهم. بس راح قال لها معلش. ما تضربهاش تاني برضو. الليلة دي هتكون ضحك إلى ما لا نهاية. طب ماشي يا صوصو، ماشي. والله دي بعدين لا هتنضف لك ولا هتحط لك أكل ولا مية. مش هعمل لك حاجة. ما هو انت طول ما انت بتضربها هي هتزعل منك. أيوة كاتش عليه، اضربيه. طب ده اسمه صوصو، يلا التانية بقى، اسمها سلام ايه؟ بقى يا جماعة، انا حبيت اوريكم العصافير بتاعتنا الجميلة الجديدة دي. يلا كل سنة وانتم طيبين، صالحة. ورمضان كريم، ورمضان كريم يا جماعة، والله اكرم.